سلم ده حبابة ألف مرحبتين حبابة دوحة متناسقة وفريدة للمواهب فات حبابة فيها كم شعراها غنوا حير أفكار الكتابة الكوميديان والممثل يمسحوا حزان الغلابة المغني الصوت صادح من زفير شهق الربابة دوحة الإبداع منانا في شهر رمضان وانا دوحة الإبداع حبابة ألف مرحبتين حبابة. مشاهدة الأكارم تحية طيبة كامل الترحاب، ونحن نجدد العهد ونعود لنواصل مشوار الإبداع الذي بدأنا بكل الحب متكئين على ظل ذات الدوحة دوحة الإبداع. نحن وأنتم في حضرة الإبداع والجمال بمختلف ضروبه، فنا ولحنا، شعرا ومعنى، ريشة ولوحة، طرفة وضحكة، والكثير الكثير من الإبداعات نقولها لكم عبر دوحتنا الوريفة. سعيد جدا اليوم في حلقة اليوم يكون معي شعراء مميزين جدا. الشاعر زكريا الكناري، حبابك ملايين وانت منور دوحتنا الوريفة. حبابك أخونا مايد، حباب المشاهدين، رمضان كريم عليكم، صوم وتفطر على خير، وسعيدين جدا إن نكون معاك هنا وإن شاء الله نقدم ما يلغ بجمال البرنامج. لك التحية والله يا أخي. الله يكرمك. سعيدين جدا نرحب بالشاعر أحمد سريد الباوقة. أهلا والله. كيف أنا أرحب بكم والتحية للمشاهد، إن شاء الله نكون خفيف ونزل عليكم. لك التحية والله يا أخي. سعيدين بك والله. نرحب أيضا بالشاعر روض التاج، مرحب بك والله. مرحب بك ماجد، ومرحب بالمشاهد الكريم، ورمضان كريم، وتصوم وتفطر على خير، وإن شاء الله نكون خفيف الظل عليكم. إن شاء الله. الله يديك العافية. مرحب أيضا بالشاعر عبد الهادي زيادة، مرحب بك والله. حبابك الله يا أخونا الأستاذ ماجد، وحباب برنامج دوحة الإبداع، وحباب المشاهد الكريم. إن شاء الله نقدر نقدم حاجة تليق بجمال البرنامج. إن شاء الله والله، لكم التحية. قول للمشاهد الكريم كل عام وأنت بخير، تصوم وتفطر على ألف خير. الله يديك العافية. الله يعينك. نحن متعودين يا جماعة المجادلة في بداية الحلقة. حباب المجادلة والله. اختاروا الموضوع دايرينه ونجادل فيه. حبابك وحباب المجادلة. نخش على قاعدة الحكمة دي. نخش على الحكمة يا جماعة. رأيكم شنو؟ أبشر. نبدأ في الحكمة ذكرية، خش له. قال له طبعا الدنيا مرة تصيب ومرة تجلي، ومهما تعيش كثير لابد إنه تولي. خليك ذا التواضع بالصبر متحلش إن فايدة الدقن كان سيدة ما بيصلي. أيوة والله. قال البديق علان ده الكرم وغاتل، وزول الصبر ملقو والمناتل، ما كل اللي بيسوى عضلات بيعاتل، وما كل اللي بيشيل السيف بيكاتل. والله يا قبل تهيم مشاعر زول تذكر إنك ملك الموت بيشيلك وما عليه بسنك. لو دعا ربه ياخد حقه كامل منك بيتلقي من يصدها فيك يطير جنك. ايوه والله. ابشر الله. ابشر بالخير والله. عينك ما تحمرها في جبين الاب، نفسك بالسماح طهرها، اوعى من تنسب، اوعك من ذنوب في النار تكبك كب، عز الفانه في طاعه الاله والرب. ايوه والله. الراجل البخيل ساحت الدفع ما بلاه، وزول الفارغه اخطاه دربه كله بلاوي. أي. الراجل الحكيم جرح على غلابه بداوي، والراجل الذكر غير الرجال ما بخافي. ايوه والله. ابشر الله. قال فهم الخوه كان جات ثاني ما بترصى، والخيط الرهيب بمحنتك بيتقصع، اخذ القالوا في درب البنات بتخص هاوي اللي عور الجيران وما بيتوصع. ايوه والله. ابشر بالخير والله. روضه. روحك من دغائن ومن حسد فضيها، غسلها بالتسامح نظفها ونقيها، اللوم والعتابات امسحها ومضيها، والهم خلوا لله الامور بيقضيها. الله الامور بيقضيها. اوعك تفتخر بالجخ تقول سوينا، فخرك خلي كم صلينا، اوعك تمن الناس تقول ادينا، اعمل خير نجيك من سنين انشينا. اي أيوة والله. الرجل الحكيم فوق الغلط ما بعدي، والنيد اسمه الله لا بعشي ضيف لا بغدي. الدرب اللي بيجيب لهم الرفاق ما بودي، والخوه انبقت قوه قروش بالصدي والله. قال قبال تمن الاساس ما بتسوي سواقف، ازع الجيب وجيبك يوم رزقك واقف. زي ما بتلقى فارس في المحاصات واقف، في ناس ضحكه مو عارف الرجال مواقف. الله الرجال مواقف يا اخي. ايمان ابن ادم بتعرف بصبره، وكسر الخاطر صعب في علاجه وجبره. المال الحرام ما بدوم وما بيتخبره، وما في ابن ادم ماله جاه في غبره. ايوه والله. ما تزل اوعك انت تصبح عاله، وشغل الزين اخير منه اشتغل عتالة، ما تيأس تقول بقت الأمور بطالة، أذكر ربك بفرج عليك بعد الحالة. أيوة والله. ما تسوي الغلط شان بكرة ما تتندم، ما تخليك عنيد فيك الزنوب تتردم. خليك ود مكوك راغي وأصيل ومهندم، طبع الحر أصيل في الحر هو اللي بيتقدم. الله هو اللي بيتقدم. ما تتشكى من ظلم السنين الجافية، لأنه سنيننا مراتكم سعادات خافية، قدمك كان بقت فوق اللهايب حافية، غيرك في البيت منا اللي يقوف والعافية. الله يتمنى يقوف والعافية.
سوي الخير بتلقاه الثواب عند الله، ونقي رفيق يكون ممتاز بشوش الطله. صاحب الخير بيساندك وعنك ابد خلى، وصاحب السوء بيوديك الجحيم لو ضل. ما تشيل هم، ما تشكل الاوضاع، وان جاك اي محتاج ليه هجوم بسرعة. اخوك اسند يوم اقعن على اللوجاع، والرجال مواقف والبشر انواع. الله البشر انواع. طبعا الدنيا غدارة وظروفك قاسية، ومهما تسوي خير الناس يا مايلك ناسية. شيل من النصيحة ولك تطيع العاصي بير والديك وكرم الضيف وعز الراسي. الله يعز الراسي. المظلوم بيدعي المولى كان يتظلم، وفارس العرق بيزبيت والضعيف بيتعلم. قال الدنيا ملعب والحريب بيتعلم، والسواي بيسوي سواته ما بيتكلم. الله يسوي سواته ما بيتكلم. العز قالوا لا بالمال ولا بالجاه، والبتريد عينيك ما بتشوف الاشباه. المغرور تعجرف في النهايات تاه، مهما تكون جميل برضو الكمال لله. كمال لله والله. حوايجك ما تبوح بيها، اقضي امرك كاتم، وخلي جبينك في السجود يكون متصادم. ما تيأس، ما تقول الظروف قست وتصبح نادم، هسب تكسى صح الا الجميل في الغادم. دايرين لومنا واقفين لنا بالمرصاد، نجاحنا مزعلن تهمني بالافساد. اكان احزاننا صبحت لنا نحن وساد، بنضحك كيا عشان ما يشمت الحسان. ابشر بالخير والله، تبشر بالخير. ما نطلع محطه خارجيه نطرب ونجيكم راجعين. مشاهده كريم، نطلع محطه خارجيه ونجيكم راجعين. الحبيب سكر مكمل الاحساس، هيا للعزة ردنا حارق ناس. الحبيب سكر مكمل الاحساس، هيا للعزة ردنا حارق ناس. الحبيب سكر مكمل الاحساس، هيا للعزة ردنا حارق ناس. الحبيب سكر مكمل الاحساس، هيا للعزة ردنا حارق ناس. ايوه بريد والمعك بيضوك، عسل صافي منه دير ابو كريم. عدنا وعاد الألغ والجمال في حضرة دفحتنا الوريفة مع شعراء بلادي. زكريا حبابك ملايين من تانا والله. حبابك انت والله. الله يكرمك يا أخي. قال فارس حوبه وربابه والبخل ما بعرفه، كريما وكرمه أشتر وما بيهم ليه صرفه. أخو الحرات أخوي الديمة خدران جرفه، حفيد البدي ماله ما بيهم ليه ظرفه. رفيقي بعرفه كان خاواك واحد وشو، حفيد الباب وفاتح للبيجو يضغشو. ما منوم الضيوف من زاد، وكان ما تدشوا ويشوف جيرانه، كان ادعشوا وكان ما ادعشوا. رفيق اللي ما ابو فيه وكان غنيته، كثير شكرته لكن اصبه ما عزيته. اي والله اخوي في فارغه مما قمت ما لقيته، تخلى الدنيا من الناس كان خلى بيته. يا سلام. من نوع اللي بيقول لك للفوارغ قوم، ومن نوع اللي بخاويك شان سماح الروم. حفيد الله اصله فوق درب العوي، ما بحوم طيب خوه لكن في المحاصات شوم. شوم رفيق اللي بيبقى للميروحه بلسم وشاش، من نوع اللي بخالف وعده مو غشاش.
رفيق اللي دموع عين اليتيم قشاش والبيت كفته يد تخلي شوفه طشاش. رفيق اللي قلبه بين نار الكرم موجود. رفيق العزه للضامر معيونه نسود. عز فوق عزه واهله بحلل المعقود ومين ما عطر اخوي بطر الكرم موجود. ابشر اخوي العالي من فوق للسوريه مكان وارث العزه من جده ابوه خيلان. يا سلام. ودى البيت وعامر ضيمه بضيفانه يحسسك انه هو الضيف انت في ديوان. يا سلام. يحسسك انه هو الضيف. ابشر بالخير والله. الله يريد رفيقنا. ابشر بالخير. ابو حميد. حبابك ما مرق من المجال. هو الزول اللي بيشيل حمل القبيل عاقوه. وما هو اللي قالوا في منشور بنات. تاقوه وتباد يوم أصلي طيب اللاقوه زول في الفارغة متروك في المحن ساقوه. سلام. هاك عزه مكانته وهيبته اللي بيتقدل واحد رايه لا بالذات ولا بيتبدل. أسد انفر نايبه في الملوك اتجدل في شنب النهير تترجع اللي تبدل. أبشر بالخير والله. العز والمكارم والمحاصات تبعوا أوامر بدون جدال فوق الخلوق اتبعوا. أبرسوا أبرسوا الجدود على العروش تربعوا بصمات يد في كف الرجال اتطبعوا. جاموز عركة اليوم المحلق طيروا بخالف قدمه كان خالف مساير سيره. تلفن قالوا خربان البلد من غيره خريف الدندر اطرد المحق بخيره. ابشر رفيق جيرانه في وقت المحق ما همله بتم الناقصة ذكره وركزة لين ما بتمله. معدوم زيه من زمن الصحابة الكملوا الجول اللي بيشيل حمل الرفاق فوق حمله. رفيقا خدت ليلي جي المصايب داخره بيشيل التالفة لنفسه بمدلك فاخره. رفيق الكرم مقدر خي جيوبه وناخره خفص الجود ونط بداية تجاو من ناخره. أبشر الله. أبشر الله. رفيقا عالي زي نجم السماوات فرقه بخش في الحارة مو كايز دروب ليه مرقه. رفيقا نقفه زي عين التحابات برقه نيران قلبه قاطع شكه يوم بتحرقه. بكيلك كيل ومو العين اللي بيقول لك كلتك بخش الحارة قبالك ويشيل شاكلتك. من بعد الله كان مالد عليه وتكلتك يقضي العوية قبال تحكي له مشكلتك. عدوه بحجمه كان فوق يده عارف حتفه بيختف نايب التمساح قبل ما يخطفه. يا سلام. المو خازر المظلومه يوم بتهتفه بتروح هيبة السيف النزل من كتفه. يا سلام. شر رفيقا بالعز بعزك غير بعزلك جارك رفيق لي نفسه يكرم كان نزل في دارك. رفيق ان جاك يوم طيف المصايب زارك يوديك انت للبارده ويقع فوق نارك. يوديك انت للبارده ويقع. ابشر بالخير والله يا رفيق. والله رفيق. عمنا عمر اللبيب قال ما دام مالك العافيه وكتار اعوانك إت في الدنيا مبسوط وسعد عنوانك. غيرك مشتهي النعم الملك ديوانك ما عنده اللي بيقيفه معاه زي اخوانك. ابشر بخير والله. ابشر ابو حميد. ابشر والله. روضه جيناك هايشين والله. ابشر. قالبنا اللي بنتخت فيه مو اي قالب وفرقا شتى بين الموجبات والسالب. عز في عز مترخ ودرسوه الطالب وسيفا حيل حيلوه الاشاوط غالب. رب العزه لما من تراب سوانا أسس فينا أسباب الهنا وقوانا جعل الجايزة جنات النعيم مأوانا ما ميز قبائل قاسنا بتقوانا. أيوة. عشان ما نبقى ملطشة ليه شعوب العالم تعالوا نقالد الوحدة ونقيف نتسالم. وربنا لما خاطف فينا بيه وكالم حلف بعزته وجبروته ما نتظالم. أيوة. تراث سوداننا ربابة وغنا دلوكة حضارات عظمى في التاريخ نحن ملوكة. نخش العركة والماء بتتبلع بين لوكا أهل الساقية والحاحاية والسلوكة. وقت الجد وكي السيفك يلاقي سيوفنا حتى الجين بيسبح يوم تلاقي طيوفنا. ضيوف جيراننا نتلافاهن يبقوا ضيوفنا كرمنا بشابه النيل والفضيلة ضيوفنا. سمحين طلا نسعد كل زولا شافنا شعوب الدنيا من زمن قديم إيم بتخافنا. نعزك عزة لا من ما تشوفه خلافنا وإن ضريتنا نملاك مغسى لما تعافنا. نيرانها لزي نار الصنط من شعلة وهاضية طباع ما هب دون سبب من فعلة. وإن ضريتنا عاد حلت عليك النعلة تشوف لك فتة لو لاقيتنا يوم في ذال. يا سلام. أبشر بالخير والله. أهل الصد وليد يش الأعادي وطردوا وأهل الأغرس والقيم الفضيلة وحصدوا. أهل الليل كريم مضوا الفرائد وسجدوا يقيفوا معاك فينهم يوم زغرت وعقدوا. في شبك المعارك ورح دماهن فحة
الفارس المدجج خوفوه وزحى عند الحارة جبل البركة للماء زحى سمر اللون وكل أسمر مفيد للصحة سمر اللون وكل أسمر مفيد للصحة. أبشر بالخير والله. أبشر بالخير والله. أبشر بالعز والله. أبشر. زيادة. حبابك. حبابك ملايين. قال عندنا نحن كرم الضيف فرض والزام ونحن كرمنا فطرة ما هو جخو إعلام. جانب ليس يوسوس شان نسوي حرام كرمناه كرما دخلوا الإسلام. كرم الكرم حرم نحن فتنا بعيد. الضيف البيت خدم الكراع والإيد. إن جان عدو إليك ثاننا بريد نكرم حتى نتبادل معاه حديد وفاين وعود والقلنا بنسويه مرضان السنين بكل ما بنداويه الخوانة نسني السعد ونقويه والعطش نتاني الدولة ما بترويه أبشر بالخير والله احترام الضيف البنزل من بدر عندنا عادة ومكرمنا ما بتخش قلوبنا سعادة نحن أهل الكرم وأصحاب شموخ وسيادة وعندنا في الكرم يا ماجد ألف شهادة أبشر بالخير والله أبشر الله كريمين نحن حرم كبار وصغار سودانيين فاتين قلب النجار مرة جانا ضيف واحد من أبعد دار شاف النوق مرمي قال شغلنا هزار غيرنا نحن من الكرم اللي عنده لما مشاتر ضبيحة الليل ما بنذكرها لضيف باكر لو يوم عزمناك ما تقول أنا فاطر حذرك ثم حذرك لين تكسر خاطر ما فينا بخيل نحن من وجود بالدم وصغيرنا نهاش ليك بقول حرم ما بغرون الضيوف نقول ديل كم بنجود بل عندنا وبيدنيا ما بنهتم الكرم اللي فينا باقي أساس ورسناه من جدودنا الأكرمين ميراث ما قاصد قبيلة وقلت هي للكاس بقصد وطني بقصد كافة اللجناس نحن عيوننا لغنا على الضيوف بكاية ما بنشيل هم رزق الأيام الجاية نحن الكرم وارسنه والغير قروه قراية والسودان كريما جد ولاية ولاية والسودان أبشر بالخير والله أبشر بالعز والله أبشر والله مشاهد الكريم نطلع محطة خارجية ونجيكم راجعين إن شاء الله. حتى اللي بده حبابة ألف مرحبتين حبابة خليت لك برأي أنا الغرر طار حلي الناس بتكمر حلي خليت لك برأي أنا الغرر طار حلي الناس بتكمر حلي علمته يلبس كيف وريته العجاي خليت لك برايا الغرر طار
حبابا ألف مرحبتين حبابا حتى اللي مدح حبابا ألف مرحبتين حبابا. مشاهدينا الكرام عدنا وعاد الألغ والتميز والجمال في حضرة دوحتنا الوريفة مع الشعراء المبدعين ديل. فذكريا الكناري قال لنا حاجة صغيرة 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 أنا المخرج على نهاية الحلقة عشان نختم بأغنية في الحلقة دي. الليل كله سهرانين مع الدماع يا رب العباد شين مننا الأوجاع الليل ببكي والناس كلهم نايمين الفرح أصلي ما شفته قلبي حزين علي الماليني وجع وقلبي مالي حنين أنا والله معذب لي ثلاثة سنين أنا يا السمحة بعدك ما عرفت الفرحة وشبهك شفته في الصيد الموال فالسرحة قلبي ملان جروح الجرحة فوق الجرحة مجروح من عيونك والخدود والطرحة يا سلام ودور يا السمحة ريدك أضاري من الناس إلا الغافية ما بتمرق بدون إحساس أحد عينيك يلفيك الجمال ميراث مين تفارقنا من كون مكنا شينا خلاص شينا خلاص والله أفشر بالخير والله أفشر والله محمد قال معاك يا سلمى ومع السنين اندسرت وأحلامي البنيت أنا زي رمادي اتنسرت روحي فيك إذا استريت ليك اتأسرت محال تنساكي رغم إنه القزازة اتكسرت معاكي حياتي كانت بالسعادات مالية معاكي حياتي كانت بالسعادات مالية وظاهر في غناي حتما من الغلا غالية رحت وسبت عاشقك يا المقام تقعالي قلب ومساحته بعدك كله فيوات خالية صدق زاد حنين الشوق قدر مع بعدك وقبلت حياتي نيران والمقابل سعدك صادق وعده قلبي ما كذب يوم وعدك مكتوب فيه ومغلق للبخش من بعدك تراك مسختي عيشتي وفي الحنان كبيتك وما ناسيها كم خطوة بيودن بيتك تراكي قبلتي شالوك يا الزمان ربيتك وما تندمت يا قمر السما حبيتك باقي سعادتي بعدك كاذبة بالتأليف والبسمات بتمرق مني بالتكليف تراي انا دكتور الموت واصلي في التتليف وباقي حياتي تاني بعيشة بالتسليف بقنا ايامي بعدك في خطر غير امنه قلبي حزان وطارته في مواجع لامنا مرقم بالغلط بسماتي والناس ضامنه والسبع المحالات قال جاتن تامنه شربت الوجع كاساس ثم تلو الكاس ما فارس بقيت تحت من الراس بسماتي اللي بتمرق يا الهدم تساس بسمات كاذبه عشان تجبر خواطر الناس سلكنا دربنا والنسام علينا يهب بدينا الريضة مطر الفتحة فوقنا الصب مشينا طريقنا قال في النور عيوننا الحب في آخر نهاية طريقنا محفور جب مشاعرين ليك من نبع الحنان نابعاكي ماك سامعابة لجنون من بعيد سامعاكي خسرت أنا أغلى اثنين من سهرت معاكي روحك واحدة باثنين روحين التابعاكي سلمى شواقة في جواي مسوية حفلة وسلمى احتاطت الصد والنفور والجفلة سلمى عندي بعديب البنات والقفلة منها عقلك الضاف كان بياخذ غفلة الله يكبر سلمى تراها قعدت فوق قليبي وحاكرة حتى ريحة خلف خلافة لي مو فاكرة سلمى الضاف قدم ما عيدي معيش شاكرة ما بنساها سلماي كان فقدت الزاكرة ما بنساها سلماي كان فقدت الزاكرة لك التحية والله يبشر بالخير نا سلمى واقدة سلمى يا روضة حبابك حبابك ملايين بنضحك نحن في عز الوجع والآها وحات اسم الله روحنا جميلة ما أحلاها لو شفنا نشيتنا أبدع السواها بنذكر ربنا وسيد الخلايق طاها يا سلام ما بتتقاس غلاوة روحنا بترقيم وما بنترجى زول شان في حياتنا يقيم قلبنا بينجب الحب من غتات عقيم وسلامة اللي بيبقى بمرض الحسادة سقيم يا سلام قلبنا الوجع ما بتخلي يصبح حاير محال تلقانا زهجانين ودمنا فاير الدايرنا يا ماجد حباب الزاير والفارقنا دون سبب اليطير كان طاير أبشر بالخير والله أبشر بالعز الله بنضحك كيا للوجع الدفين ومخبة وبنركي الصبة لو فوقنا العذاب يتكبة ضميرنا السافي بالذوق والسماح يتعبى ولساننا اللي نطق بيشينا لا يوم سبة من رحم المواقف والتجارب دينا وفوق جمر مولع يا رفيقي وطينا أشدت ما وجعنا وفي حياتنا شقينا كلام خلق الله أصبح ما بيأثر فينا الله كلام بشري بالخير الخالقنا شايف وعنا نابي تخلى دام رزاقنا مو عند البشر عند الله يميننا إن كان مددنا ولي بشر ينشل نبيع نعلاتنا شال لي غيرنا ما ننزل بشري بالخير مع الزول اللي بيخاوينا ويخاف فينا الله قولنا حالات وزي عسل الخلايا وحلى وحات الخالق الكون
والوجود ويتجلى الدائرنا مرحبا والبفود للسلة والدائرنا مرحبا والبفود للسلة. تبشر بالخير والله تبشر يا روضة والله يا دل هذه طيب وديك لي ضرب الغزل قال سهم عينيك قدد للقلب نشابه وكل ما تجيني لحظة الذكرى بزيد قلبي عذابه زولت في الجمال الريل القام يا دابو كل الفكر يوصلوا ليها رجعوا وخابوا حافظة مكانتها متلزمة بيها حدودة محاسنا فيها عدة ذات ميمة حدودة الخلت ريحتي من باقي البنات مسدودة عندها وجنبي أوصاف جمال مقدودة شخصك ليه أوصافا بيوصف حازة لون الخط مورد واللي هيش كالمازة كان دايرني أفارقك يا اللذيذة لزازة إلا يرصصوني ويشيلوني جنازة يا سلام يا برات الحشد ديما صوتك بسر البال سبحان الله مرات بزح الفقر بعدل الحال كان ما بخاف يقول الزياد كذب قال في وجودي غياب القمر ذاته ما إشكال في وجودك أبشر بخير القمر ذاته ما إشكال لك التحية زياد يا أخ الله يكرمك لكن هيك انا يا اخ والله انا كنت سعيد بكم جدا وان شاء الله نتلاقى في حلقات غادي مع عبر دوحتنا الوريفه حبابك اخونا ماجد سعيدين جدا انه نكون معاكم في برنامج جوحه الابداع البرنامج الجميل وان شاء الله كمان نكون قدمنا ما يليق بجمال البرنامج والتحيه من هنا للاهل في كافه السودان واقول له رمضان كريم عليكم والتحيه لاخونا احمد جلال ازرق لك التحيه والله زكريا يا اخ سعيدين بك جدا والله يا اخ اهلا دعاد والله ابو حميد حبابك ماجد لك التحية والله يا أخي سعيدين بك جدا لنا في دوحتنا الوريفة والله نحن اللزعاد يا أخي إن شاء الله نكون قدمنا ما يزعد المشاهد ورمضان كريم عليهم وحي من هنا هلي في الباوقة جميعا أنحاء السودان لك التحية والله يا أخي حياك تحية للأهل بالواقع والسودان عام يا أخي حياك لك التحية أبو حميد روضة التاج تحية لك ماجد وتحية لفريق العمل ببرنامج دوحة الإبداع وبرسل تحايا من هنا للأهل وللوالد وللوالدة وللخال كمال عبد الله البشر بمحلية الشريق وبرسل تحايا للمتابعين الكرام وبقول لهم كل سنة وانتوا طيبين وتصوموا وتفطروا على خير إن شاء الله وإن شاء الله تكون حلقة لذيذة وخفيفة عليكم إن شاء الله الله يديك العافية يا أخي سعيدين بك جدا والله يا أخي بل هذا زيادة لك التحية والله يا أخي التحية لك الأستاذ ماجد والتحية لبرنامج دوحة الإبداع من هنا برسل التحايا لأهلنا في ولاية النيل الأبيض بالخصوص منطقة الجزيرة أبا والتحية للوالد والوالدة والأسرة الكريمة والتحية للأخوان في العمل بمنجم الياسمين والتحية لكل ذل بيعرف عبد الهادي الزيادة لك التحية والله يا أخي لأن تصوموا وتفطروا على ألف خير الله يديك العافية مشاهدينا الكرام انتهت حلقتنا اليوم من دوحتنا الوريفة إلى نلتقي في حلقة قادمة كونوا في الموعد
لولي حبيبي ديما بحلمك نصيبي. صوت صادح من زفير شهق الربابة، دوحة الإبداع